الاسامي كلها مشتاقة لك. هي الاسامي؟ هي مو كانت الاماكن؟ الاماكن هي هي. شو الموضوع؟ لا، هاي مال أنت الأسامي. قاعد تشبك. قصي يطلع عندي مواضيع غريبه، قمت اشبك بالاغاني، مثلا اغني اغنية هاي اطفر على غير اغنيه. يمكن من كثرة الاغاني اللي تسمعها. انا يا ناس احب خلي غايب. اي حلوة. اجيب منين يا ست الحبايب يا حبيبه، حبيبه birthday to you، عيد ميلاد سعيد. طيب. حبيبي، happy birthday. الله، اسم الله، اسم الله، اسم اوش الله. لك شوي استاذ. عاشت ايدك، تفضل حبيبي. استاذ، اني مدير الاعمال الاساسي للفنان الاستاذ المطرب والشاعر. الله، زين، شنو عندكم احتياط مثلا انت اساسي؟ تفضل استاذ، تفضل. زين، شنو استاذكم بريحه؟ أنا بلياك إذا ترمز أصب منه. ليش يا ماجد؟ مو أنت فنان كبير، محتاجني تبوقني؟ ماجد بايق منك؟ طبعا استاذ باقني. انا بلياك اذا ترمز، شال الترمز خله ترمش، واثنيناتن موجودات على اليوتيوب. مالته جايبه 17 مليون. ومالتك؟ جايبه 5 استكان شاي وماعون كعك. والسمسم؟ لا تستهزئ وياك المطرب الساعد. الله الله. يا صاعد. الله. اسمك؟ حميد خطاره. تفضل. استاذ، انت ملحن مظلوم وانا جيت اطققك. انت تطققني؟ اي اطقق. ايه، شلون بالله؟ تفضل هنا. تفضل. تفضل يا تفضل. اعطيني نهاوند على البيات على الانستغرام. صمونه زياده، تفضل. قالوا ترى يا ستار. ما لك امل في قربه ويوم ابعد وجنب دربها. ها. ها ها ها. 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 يعني هاي ها مال اغنية لو ها تسالني؟ دا أسألك. لا بصراحة يعني ما جاملك، لا مو حلو. زين، عوف الخليجي، سمعني فد شيء هيك مصري. يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. الله. قالوا ترى ما لك امل في قربها لو يوم ابعد وجنب دربها. ها. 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 عمي، عوف هاي، عوف المصرية وعوف الاغاني الخليجيه، غني لي شيء لبناني. افاف افاف. ايه هسه ايه. قالوا ترى لا هسه لا. ما لك امل, أمل. في قربها لو يوم, يوم أسود ابعد شفته. وجنب دربها. ها. شنو؟ زفت. مو زين؟ لا طبعا مو زين حبيبي. استاذ، اريد منك فرصة اخيره، اغنية لام كلثوم نسمع استاذ. بس الله يخليك، لان انت تغني طبقه ما موجودة بالاورجن، يعني لازم ادور بالثلاجه بمكان اخر يعني. تدوى العين استاذ. يفيد بيه. ايه. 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 يا ندم. يا ندم يا ندم. قلت اعمل ايه؟ ايه. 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 الله يخليك، ايه. استاذ، اعمل ايه يعني؟ ما ادري اعرف شو اسوي استاذ. نعم. حبيبي، عندك غير موهبه؟ استاذ، انا شاعر، يعني اذا اكتب شعر اعزلك، لا تقعد بالبيت بعد، ماكو قصير. يلا قعدني. يا حبيبي. الله. نسمع يعني. ايه. باتت امي ببيت جدي واني ومحمد بقينا. الله. ستار رب العالمين. قمزتني. تفارقت كل الحبايب ايه. واني ومحمد بقينا. شفت شلون يحب محمد؟ نامت المنطقة كلها. وانت ومحمد بقيتوا. هاي شلون عرفتها استاذ؟ مبينه. واني ومحمد بقينا وهو ضلعي واني ضلعه وما تطب بنص نعاته. والله. الله الله. زين، عندك شيء بعد؟ استاذ، انا من زمان اطلع من قلبي، يعني هسه اقلب الدنيا عليك. لا مو هواي لحيت انت ومحمد، انت ومحمد. استاذ. سوي لي فد شيء ما إيه، بي. ماشي. هذا صاحبك مو وياك. امي جت من بيت جدي ايه. واني ومحمد مشينا. استغفر الله، يا رجع محمد. المنطقة تكرجل وقفت. ايه. واني ومحمد مشينا. الله. ايه. غير ابو جاسم يخبل يمه فدوان الحلاته. اذا تعطيني موضوع ثاني غير موضوع محمد اكون ممنون منك. استاذ، يعني صاحبي. لو تعوف محمد لو تعوفني. لأن تعبت. ماشي استاذ. تعاركوا مرة ولدنا. الله. ايه. وانا رحت اركض عليهم. زين ماكو محمد. واليوم والياي صارت. أي يا زين ستار. شوية. إيه. وهناك والقالك محمد واقف يدافع عليهم. بشرفك استاذ ترضى؟ ممكن تروح يم محمد وتعوفنا، الله يخليك. ما يعوف محمد اني، وخل تسمع كل شماته. ايه. ها شنو؟ شاعر؟ الله ياخذك ويخلصني منك. استاذ يعني هسه انا ما رهم لا مطرب ولا شاعر؟ مع شديد الاسف، ايه ما ترهم. استاذ زين انا حلاق زين، يعني انتم هاي الزلم استغفر مالتك الله، ترى أعرض لك إياه. استغفر الله. شواربك اقلم لك اياها استاذ.